كتيرة جدا ومتنوعة. عندنا البدو وعندنا حلايب وشلاتين من الأماكن المهم التنمية فيها، القصير، مرسى علم، محافظة البحر الأحمر. شكرا يا فندم. بشكر معالي المحافظ، بشكر حضرتك. والحقيقة يعني محافظة البحر الأحمر من المحافظات المهمة جدا جدا، هي من المحافظات اللي يعني فيها مصادر كثيرة جدا ومتنوعة. عندنا البدو وعندنا حلايب وشلاتين من الأماكن المهم التنمية فيها، القصير، مرسى علم،